خليكم مستعدين. يا هلا والله بالمتابعين. وصلت الموقع بيت العاشقة. بسم الله. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أدري تأخرت مرة تأخرت. بسم الله. السلام عليكم يا جن يا عاشقة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. هذا من البداية يا جماعة. بسم الله. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. في أحد؟ بسم الله. بسم الله. السلام عليكم. فحار مرة حار. بسم الله. شوفوا كذا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله. بسم الله. والله مخيف. بسم الله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أكيد أكيد أكيد. بسم الله. بسم الله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. لا إله إلا الله. بسم الله. بسم الله. بسم الله. شوفوا كيف المطبخ يا جماعة. الله يستر يا جماعة الخير قسم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله. لا إله إلا الله. بسم الله. أنا بطلع تحذير من الجن يا جماعة. بسم الله الرحمن الرحيم. صوت ايش؟ يا جن يا بشر. شوف الأخبار كيف. أنت مين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله. قسم بالله يا جماعة الخير تقفل. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله الموقع مرة مسكون يا جماعة. لا إله إلا الله. بسم الله. بسم الله. يا جن